السلام عليكم البنات، لاباس عليكم؟ واحد البنت طلبت مني هاد الوريدات هادو، قالت لي عافاك اختي لما ديري لنا شي فيديو تكون غادية بشويه، وحاولت انني نديرو غادي بشوية يعني ونوريكم الطريقة ديال هاد الوريدات. هانتوما الوريدات انا كندير داك الحلزون كنجيبو من برا لداخل، وكديري هادوك النقيطات هكا من الجناب، كيكونوا غلاض شوية، ما كيكونوش غير نقيطات صافي، كتعرضيهم كيكونوا عراض. ها نتوما تاني غنديرهم معكم، غنخدمها معكم بزاف ديال المرات باش حتى اللي ما شدت الاولى تشد الثانية، وراه الفيديو اصلا تقدروا تعاودوه. وهنايا راه تلعبوا بهم كيف ما بغيتو، بغيتو ديروهم بحال هكا غلاط كيف ما وريتكم، بغيتو ديروهم رقاق قاد ديروهم رقاق. ها نتوما هنايا غادي ندير لكم رشيمه بيهم، هما تقدري ديري بهم بزاف ديال الرشيمات، ديري ثلاثة د الوردات مزادين، ديري ورده حدا ورده حدا ورده حدا ورده، ديري المهم اي حاجة يعني تقدروا ديروا بهم بزاف ديال الرشيمات الا تعلمتوا ليهم غير بوحدهم غير هادو. ومع ديك السبوله كديروا بهم رشيمه زوينة مثلا للدراري البنيات الصغار ولا المهم. ها نتوما شفتوا الطريقة ديالهم، كندير ليهم كندورهم بهذا الشكل هذا، يعني كديري الدورة الاولى الثانية غادي وداخله مع غادي وداخل لداخل، تقدري ديريه لبرا على حسب انت فاش كتحكم. انا كتحكم هكا صافي. هنا درت الرشيمه هذه، درت ليها هذيك السبوله نقيطات من الجناب هكا، وهذيك السبوله كيف ما العادة. وهنايا درت هاد الشطيطيبه هادي من الجناب هكا باش ما يبقاش خاوي بحال هادي مزيانه. هاد الدميعات هادو الشطيطيبات تعلموا ليهم، كيعطوا واحد يعني تعطوا واحد الجمالية لهذا للرشمه. هاد السبوله حتى هي ضروري تعلموا ليها، هي ساهله كيف ما قلت لكم، راه كتحطي نقطة وكتسحبي بحال تقريبا نفس الحاجة اللي كديري لهادوك من الجناب، اللي كديري لداك الحلاج من الجناب، راه هو كتعرضيه شوية، ما كترققيش من اللور، فهمتي؟ يعني تاني عاودتها لكم تاني هنايا، شفتوا كدي هنايا عواجت ليا شوية، ولكن مهم هي ملي كتكمليها شفتوا كيفاش كندير ليهم، كتجي كتعرضي مزيان عاد كترققي شوية في الاخر باش تبقى l'espace الاخرى. نتوما تاني كديري داك الشكل الحلزوني وكتجي من الجناب، كتبغي ترقق الا بغيتي ترققي بحال هاد اللي رققت، بغيتي تغلظي بحال ديك الاولى اللي بينت لكم في الفيديو اللي بغيتو. شفتو كيكون بحال الحاجب، يكون بحال الحاجب تقريبا، تيكون عريض شي بحال هكا، يكون بحال الحاجب، كديروا ليه كيف ما بغيتو. اجي تاني لهنايا وعاود تاني نفس الشكل. هاي حبست ليا الابره، انا كنحاول ما نزربش الفيديو باش تشوفوا بشوية. شفتوا غاديين وكتدخلوا لداخل، شفتوها كيفاش كتكون، كتعودوا غاديين دايرين الدورة وكتجوا داخلين لوسطها بحال داك الشكل اللولبي. ومن الجناب كندير لكم، كديروا هادوك اللي قلت لكم بحال الحاجب اولا الدميعات، مهم كديروا ليهم بحال داك الشكل صافي. وهذا هو الفيديو، كنتمنى تكونوا استفدتوا منه.